الميكروبيولوجي هو علم دراسة الكائنات الدقيقة تحت المجهر زي البكتيريا والفيروسات والفطريات والكائنات الأولية. أغلب هذه الكائنات مفيدة لصحة الإنسان والحيوان، فبعضها بيساعد على هضم السليلوز في الحيوان، والبعض الكائنات دي بتستخدم في الصناعة. يمكن التصنيف بقى زي ما احنا عارفين، ميكروبيولوجي بتقسم بكتيريا وفيروسز وبروتوزوا وفنجاي. ممكن ان احنا نقسم البكتيريا على حسب الكاركترستيك او الصفات الشخصية، او على حسب الشكل الخارجي ليها. فعندنا بعض هذه البكتيريا بنقسمها على حسب صبغة جرام الى جرام نيجاتيف بكتيريا وجرام بوزيتيف بكتيريا. الجرام نيجاتيف هي اللي بتتفاعل مع صبغة جرام وبتبقى لونها ريد او ريد او بينك، والجرام بوزيتيف بتكون لونها بيربل زي مثلا الاستاف والستراب، والنيجاتيف زي الهيليكوباكتر بايلوري. كمان ان احنا بنقسم الفيروسات على حسب المادة الوراثية. فعندنا بعض الفيروسات بيكون المادة الوراثية RNA وبعضها بيكون DNA، والRNA دي ممكن تكون single strand أو double strand، وكذلك DNA ممكن تكون single strand أو double strand. كمان بنقسم الفنجاي أو الفطريات على حسب الشكل ووجودها ازاي. هل هي موجودة في مستعمرات فبتسمى مولدز، أو هي وحيدة الخلية فبتسمى unicellular yeast. بعد كده زي ما احنا درسنا التصنيف على حسب طبعا من اول اللايف والدومين والكينجدم والفايلم والكلاس والاوردر والفاميلي والجينس والسبيشيز، وبالتالي بنقدر نسمي هذا الكائن على حسب المملكة وتصنيفه في المملكة. الكائنات عموما اما بتكون ايوكاريوتس او بروكاريوتس. بروكاريوتس يعني كائنات اولية لا تحتوي على نواة، والايوكاريوتس حقيقية بتحتوي على نواة. هناخد اكزامبل للتسمية زي ستافيلوكوكس اوريوس. ستاف يعني عنقود عنب، كوكس يعني بيضاوي او دائري، اوريوس يعني لون ذهبي، فبالتالي اسمها ستافيلوكوكس اوريوس. كذلك البكتيريا ممكن نسميها على حسب الشكل. ستريبتوكوكس يعني اتنين مدورين لازقين في بعض، ده زي ستريبتوكوكس نمونيا. ستافيلوكوكس اوريوس زي ما شرحناها، او ممكن تكون زي الباسيلس يعني مستطيلة الشكل بيضاوية كده في شكل